صباح الخير عليكم، مساء الخير، مساء النور، مساء الانوار. مرحبا بكم في القناة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم حبيت نشارك معكم هكذا شوية مقتطفات تاع الصباح. هنا قعدت هكا شوية كي نوض صليت وكلش، درت ال bol تاع الماء مع jus تاع القارص وزدت تفاحة واحدة قطعتها. راني قاعدة هكا نشوف شوية في الفيسبوك واش كاين واش ما كاش. في بعض الاحيان هكا نحب نشوف واش كاين في الفيسبوك ولا في تيك توك، يديروا هكا شوية اخبار les nouvelles هكذا واش كاين في les villes واحد اخرين ولا في les pays واحد اخرين. نحب نقرعج هكا شوية، وبعد قلت نشرب à l'aise بالعقل القارص تاعي. وبصح كي نشرب القارص تاعي لازم نقعد نزيد نص ساعة باش ناكل كاش حاجة. وبعد نقول لكم ماشي سهلة الريجيم، parce que انا راني مع 93 كيلو، كنت حوالي 97 كيلو، حوالي في 2024 هكذاك، حوالي في اكتوبر، كنت 97 كيلو، ومن بعد في جونفي هكاك وليت 95 كيلو. ودوكا مع السمانة هادي راني في سمانة ريجيم، وقلت نوزن روحي، كي وزنت لقيت 93 كيلو. وبعد قبل ما نفطر رحت ندير ال poulet تاعي، شريت زوج les barquettes تاع صدر دجاج و الدجاج complet، نقيهم، ونديرهم نقطعهم، هكايا ونديرهم في les sachets ونديرهم في ال congélateur، كي نحتاج كاش حاجة نخرجها. والصدر هذاك، شريت deux barquettes، وفي les deux barquettes هادو كيجو، زوج صدر، donc نقطعهم كامل، نخلي هكا واحد la barquette نخليها هكاك صدر، ما نقطعهاش. هنايا راني نقطع فيه parce que حابة نوزن، السمانه هذه، من السبت ان شاء الله، من السبت نبدا، نزيد شوية من الماكلة، parce que هاد السمانه ما كليت والو غير، طوماطيش و البيض، ويعني حاجة خفيفة. وريت لكم في الفيديو السابق، ودوكا تاني نوري لكم واش راني ناكل. ماشي حاجة، نحيت كامل الخبز، الكسرة، النشويات، المقارون، سباغيتي، نحيت كامل واش كنت موالفه ناكل. هكذا السمانه هذه نسي كيفاش نديزانتوكسيكي شوية الجسم تاعي. ومن بعد السمانه هذه، من السبت نبدا نزيد شوية في الماكلة، بصح ندير غير الخضرة والدجاج، صدر الدجاج هكا، اللحم الابيض، اللحم الاحمر ما ناكلوش بزاف، خطره في شحال، ماشي موالفه déjà ما ناكلوش. ومن بعد عندي غير صدر الدجاج راني ندير فيه 125 غرام، باش هكذا كي نحتاج نحي غير هذاك 125 غرام، ونزيد كي ندير الخضرة تاعي تاني، ومن بعد نوزنها ومن بعد نوري لكم كيفاش ندير، ان شاء الله يوميا، نسي كيفاش ندير فيديوهات قد ما نقدر باش نوري لكم، شحال ندير، من الخضرة وكل شيء. نسي كيفاش ننوع، bien sûr ماشي كل يوم دجاج، des fois ندير شوية بيض، شوية حوت، شوية thon، ما لازمش ناكلو ديما هذاك. كي نعياو من الدجاج هذاك نشونجيو نديرو كاش حاجة اخرى، بلا ما ننساو السلاطه، لازم دائما، نشونجيو هكذا في بعض الاحيان. ومن بعد، خاصة مع النشويات نقدر ناكل غير شوية هكا خبز، بصح خبز هذاك الشعير. ولا نقدر ندير شوية بطاطا، ولازم نوزنها تاني، يعني ما ناكلش بزاف هكذايا، ما يجينيش ما ناكلش تاني بزاف، باش يعني الريجيم هذاك اللي بديتو في سمانه كامل ما يروحليش في باطل. وهنا راني نلمو كامل واش قسمت. هنا كل sachet عنده 125 غرام تاع صدر دجاج، نخبيهم في ال congélateur، وكي نبدا نزيد هكايا يعني نجبد منه اذا حبيت ناكل منه. وتاني وبعد نوريكم كيفاش نطيبهم ان شاء الله. ومن بعد هنا اللي باقي خليته هكاك صدر كامل، يعني complet، ما قطعتوش كامل. هذا نغسلو نديرو في الماء مع شوية ملح وخل 15 دقائق، ونديرو في les sachets تاني ونخبيه. هنا عندي الدجاجة كاملة اللي شريتها هكا كاملة، يعني دوكا نقيها كامل نقطعها، ومن بعد نديرها في les sachets تاني. Bien sûr لازم نغسلها، نديروها في الماء والملح والخل، ونديروه نخليوه يقطر، ونديروه في les sachets نخبيوه في ال congélateur. هكذا كي نحب ندير كاش plat، يعني عدس، مقارون، واش موالفين نديرو في الدار، à chaque fois نحي حاجة، يعني على حساب ال plat اللي حابة نديرو. وهنا على بالكم ما نديروش دجاجه في خطره وحده، لازم نديرو شوية تقشف، parce que دوكا ولا كلش غالي. كما قلت لكم الريجيم انا بديتو من كنت دايرة شوية ريجيم قبل في اكتوبر 2024، ومن بعد حبست، ما درتش الريجيم، يعني موالفه ندير هكايا. ومن بعد قلت اليوم ولا هاد الايامات نولي ليه، parce que خلاص وليت لحد ما نقدرش يعني نشوف روحي هكا، و surtout الامراض راني خايفة منهم. هنا درت شوية حبه خيار، ماشي même pas حبه خيار، نص حبه خيار مع طوماطيش هكا شوية صغيره، شوية بصل وثلاثة حبات بيض قطعتهم، ومن بعد ندير لهم شوية ندير لهم الخل. هنا عندي خل التفاح مليح تاني للصحة، تقدروا تشربوه مع الماء، الماء يكون tiède يعني ماشي بزاف سخون ماشي بارد. هنا مغرفة كبيرة خل وزوج مغارف زيت زيتون. هنا زيت زيتون قالت لي الطبيبة لازم تنقصي، يعني ما لازم تشربيه بزاف، donc ندير غير زوج هكايا. وعندي العنب اللي ناكلهم ومن بعد يعني ماشي تمتم، لازم نفطر ومن بعد على 4 ولا ناكل العنب. ومن بعد هنا في العشاء عندي خيار تاني، حبه خيار وطوماطيش وحبه بيض وال thon هذوك تاع البواطه. ان شاء الله تعجبكم الفيديو تاع اليوم، ما تنساوش تخلوا لي j'aime، commentaire، وما تنساوش تشاركوا في القناة ليصلكم كل جديد، والى اللقاء مع وصفه جديدة.